السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. احنا أعضاء الجالية المغربية بالخارج، يعني من الولايات المتحدة الأمريكية، كندا، بلجيكا، فرنسا. يعني قدمنا شكايات هذه مدة تاع 3 سنين على هذا كان كاسور هذا المقلع اللي كان اللي دمر الإنسان، اللي دمر البيئة والإنسان، واللي كان السبب في يعني في تدمير الفرشة المائية اللي عندها مليارات السنين على حسب الدراسات الجيولوجية اللي دايرينها الخبراء. ما بقاش عندنا نقطران تاع الماء. هذه الأرض هذه كان جنة عن يمين وعن شمال، راكم كتشوفها ولات يعني منطقة قاحلة عامرة بالغبار. كي كتشوف المسائل هنا كيفاش كاينة، يعني حتى هاد النبات اللي كتشوفوه هنايا راه غير داخل جايبينو هاد الناس اللي ولاو داروها مزبالة. يعني حنا كان عندنا أشجار مثمرة، التين، الزيتون، الهنديه، حتى الشجر تاع لي الطوم، يعني الزيتون، يعني جميع الاشجار المثمره. الخروب ما بقى لنا منها والو. كما كتشوفوا راه باقي عندنا هنا غير شيء من صدر قليل معمر بالغبار وممزوج يعني بالمتفجرات والديناميت. يعني حتى بقينا حايرين، حتى الناس اللي جايين يعني حنا هكذا باش كنا نجيو لهاد البلاد هذه نديو منها الماء، حتى زقنا كنجيبوا الماء. دروك على ما ظنيت حتى التيمم غير جائز، لان هذا فيه عامر بالديناميت وبالمتفجرات والاسمده المحرمه ديوان 33. قدمنا هذه الشكايات، طرقنا جميع الابواب، قدمنا شكايات بلجيكا عبر القنصليه المغربيه لجميع الوزارات من بينهم رئيس الحكومه. قدمناها لسعاده الوالي، للعامل، ولكن الحمد لله العام هذا كان عندنا واحد اللقاء خاص مع سعاده الوالي، يعني اللي ثلج شويه الصدور ديالنا وحدد شويه من الغضب ديالنا، واللي انا راه كيدرس هذه المساله هذه، وكنطلبوا الله تعالى تبارك يكون في يعني تكون هذه النتيجه في الصالح ديالنا باش يريضوا لنا المقلع هذا اللي حنا بغينا كنستثمروا هنا في هذه الاموال ديالنا في هذا اطار السياسه الساميه تاع صاحب الجلاله. بغينا نخضروا، بغينا نشجروا، بغينا كيكون هذه المنطقه هذه كتكون متنزه للجميع، بالخصوص الساكنه تاع بركان. لان دروك الان حنا في الوسط. هذه المنطقه هذه طبعا المجال الحضاري، هذه المجال القروي. بغينا حنا نديروا هالمشاريع هذه، بغينا نخضروا، بغينا نشجروا، بغينا نديروا جمعيات فلاحيه، نديروا يعني جمعيات يعني في اطار الساميه، يعني في الاخر في اطار يعني السياسه الساميه صاحب الجلاله التنميه القرويه والمغرب الاخضر. ولكن مع الاسف تلقينا معراقيل لحد الان 3 سنين. الناس كتجي تفوت الكونجي نتاعها وحنا مفوتينه مع المحاكم. كنجريو مع وجده، كنجريو مع بركان، كنجريو مع المحاكم، كنجريو ولينا كنديروا رحله الشتاء والصيف، نجيو في راس العام وكنجيو في هذاك. سامحين في ولادنا، سامحين في الاشغال ديالنا، ما تلاقيناش شي مسؤول اللي كيجاوبنا يعني يجاوب معنا. انا هذا النداء هذا كنوجهه بالخصوص للمسؤولين اللي عندهم ضمير، كيشوف لها المساله هذه، يشوف الحاله ديالنا وخلينا نباشروا العمل ديالنا. ها راه كتشوف كانت عندنا يعني منطقه تقريبا 3 كيلومتر ماشيه من هنا خضراء، و2 كيلومتر ونص في الجهه اللي من هنايا. بحال الشجر ما بقيناش، الاشجار تاع المزاح نتاع كلشي راه كيبس. الطير ما بقاش عندنا هنايا، النحل ما بقاش في المنطقه نهائيا كيدير. واحد المساله اخرى، تشوف هذا المقلع هذا راه الاحجار ديالو راهي كامله من هنايا، كان يعني كي كيدير المتفجرات كلها من هنايا حتى لواحد المنطقه غادي نمشيو لها واحد دروك. يعني هذه المنطقه يعني فيها على حسب 500 متر الحجر كيتصب عليهم. الله تعالى تبارك الرؤوف حتى بابراها، نهار اللي سلط عليه طير ابابيل حجرات قدنها، غادي تشوفوا الحجر اللي كيصب علينا حنا هنا في المنطقه هذه. اين ما كانش كيكون ما عندكمش الضرر. المسائل راهي باينه للعيان، راه لا تعمل الابصار ولكن تعمل القلوب التي في الصدور. ها المنطقه هذه وكل الاشكال اللي عندنا، هذه المنطقه، هذا الجبل هذا اللي راه دايرينه فيه كان الملك نتاع الجدود ديالنا. فاجئنا هذه من هذا، قدمنا الشكايات، جاونا القروضه جايبين لنا قال لك على انها ملكيه نتاع حفظوها القروضه. حنا عندنا ملكيه فيها 350 سنه. يا ريت لو كان داوها القروضه وخضروها وشجروها كيكون شرف لينا والجدود ديالنا، ولكن مع الاسف جايبينها كيدمروها. المنطقه الاخرى اللي كان كاسور، هذا الديناصور هذا راه دمرت ما في 10 عقارات نتاع رعرعر. درنا شكايات للقروضه، درناها للعامل، درناها المسائل، حتى واحد ما بغى يجاوب معنا. وحنا كي جينا بنو الجامع حنايا خصونا 10 نتاع خشبات نتاع العرار، بغينا نخليوها على حسب يعني الاثار تاع الجدود. قال لك منع كليا باش تخطف اي شجره نتاع العرار. ها هو كيدمر فيه ليل ونهار. واش هذاك عليه يدير عليه القانون؟ حنا ما عندناش القانون. دمروها بالعاني باش كيطلعوه لتما لبوعزو.
انا كنطلب من هنا المسؤولين هادو، وهذا النداء خصوصا عندي لاني حتى انا قطعت الياس من هاد الناس المسؤولين، ما كنطلق الابواب ديالهم ما كاين والو. نداء كنوجهه لصاحب الجلاله الملك محمد السادس نصره الله. حنا راه كنعتبروا نفوسنا جند مجندين وراءك، نصفنا من هذه الكارثه اللي رانا عندنا حنا اللي راهي فيها. السياسه نتاع صاحب الجلاله يعني توصيل الماء والكهرباء والمياه يعني القرى النائيه. حنا راه كان عندنا جنه، راه كلشي قاح، يعني كلشي راه كتشوف واحد المسائل بلا ما كنعبروا. غير هاد العجاج اللي كتشوف منها المسائل هذه، واش كتشوف شي شجره، واش كتشوف شي حاجه. ها الكلمات اللي بقاو، اخر كلمات اللي بقاو شكرا دايرين بالعجاج، شكرا كيدبالو. والسلام عليكم. Bismillahirrahmanirrahim, assalamu alaikum. On se trouve à Wortas, comme vous voyez. Comme vous pouvez voir, là, il y a des gravats, catastrophe. La Hajjaj, comme par hasard, l'Yom, ils ont un peu rush ici. Mais les camions, là, il y en a un qui part sans bâche. Moi, c'est une catastrophe, le Jna. Il y a Khalimia, à chaque fois qu'elle vient, la commission, elle vient, elle nous dit que il a des autorisations, ce qu'il fait, c'est bien et tout. Mais comme vous voyez, on est obligé de porter plainte. Il ne respecte ni les horaires, il ne respecte rien. Il est très proche de Darjdel, juste là, à 160 mètres à vol d'oiseau. Couché Demha, elle est détruite, elle est en 1000 morceaux. Les gens, l'école juste à côté, personne qui la respecte, même pas de panneau d'école. En fait, on a un problème, c'est avec le JNA. Le JNA, elle est incompétente. Elle est incompétente, elle vient, elle dit que tout va bien. À chaque fois qu'elle vient, ils sont au courant, ils arrosent la route. On a fait plein de constats d'huissier, on est en justice. Et là, quand on a reçu les documents de l'Jna Lemia, la commission, on s'est rendu compte qu'il y avait beaucoup de... Ils sont très tolérants, ils sont très gentils avec les carrières. Quand il y a des problèmes où il faut arrêter la carrière, ils leur donnent juste un avertissement. Donc là, on n'en peut plus. Et les gens ils sont au bord de la catastrophe. Regardez comment ils ont rendu Bledj Dedna. C'est un champ de ruines, on serait dans la lune. Tout est dévasté, il n'y a même plus... Regardez la poussière qu'il y a sur les feuilles des arbres. C'est une catastrophe. Et là, je vais laisser la parole à mes frères Wortas qui sont présents. As I see Wortas is not the image as we see here. This concasseur has damaged the prestige of Wortas, also damaged the prestige of Berkan, also damaged the prestige of the Oriental and of Morocco. This is not the image of Wortas. I am not happy of what I am seeing about Wortas. We are damaging the prestige and the view of Wortas, and we have no water, no animals, no greens, no trees, no air, dust. لا حول ولا قوة إلا بالله. So we hopefully try, the responsible of the region will do something or will do his best. Alhamdulillah, we have spoken with the Wali. Wali, he said he's going to do something, and we are still waiting. I am sure he's going to do something. ونتمنى إن شاء الله الله التوفيق. Allah is knowing all, and he's the most helpful. والسلام عليكم. ايوا خويا راك تشوف كلشي مهدم وكلشي بالمينا. شنو هو المشكل ديال هذا الحيط هذا اللي هذا غير بالمينا خويا. واه كيفاش هذه المينا هذيك كي دارت له؟ وبنينا يلاه عام كاع باللي بنينا هذا الحيط. ايوا وطاح بالمينا. التهزاز ديال المينا والطرطق. التهزاز ديال المينا. واه ما طاحتش عليه شي حجره هوداتو؟ لا بالتهزاز. وهاد المره عاوداك هودتو على الحجره داروا المينا وهو تفات من على الباب. ها هي كفين راها تشوفها. لا بغيت نوريها لك، راه داروها في تاوله ليه. واه